اولا عبد اللطيف مرداس من مواليد مدينة بن حمد سنة 1963، متزوج، اب لثلاثة ابناء، مريم ومروه ومولاي ياسين. داير شوية ديال القانون، داير شوية ديال اللغة الاسبانية، الانجليزية. كنشتغل في العمل الجمعوي، كنت عضو سابق في المجلس البلدي ديال بن حمد، ترأست الجماعة ديال بن حمد الفترة ديال 2003 ل 2009، كنت فيها في نفس الوقت نائب برلماني. عاوتاني خديت نائب برلماني في الفترة الثانية، مع سوء الحظ ما كملت شيء لأنه تم الطعن في المقعد ديالي ثلاثة المرات. والآن أنا رانا في المجلس البلدي ديال بن حمد أمثل المعارضة، وفي كذلك في المجلس العمالة ديال إقليم سطات.